Assalamu alaikum. Bonjour tout le monde. Aujourd'hui, Inch'Allah, on va découvrir tout ce qui concerne les torseurs. Définition, propriétés, les opérations sur les torseurs, les invariants d'un torseur, aussi axe central d'un torseur et aussi des torseurs particuliers. On va découvrir tout. Mais أول حاجة غادي نشوفوا rapidement أنواع تاع les champs. Champ uniforme, champ central ou champ antisymétrique. وغادي نركزوا على ce dernier حيت غادي يفيدنا بزاف في الفهم تاع les torseurs. D'accord. أولا champ uniforme. Qu'est-ce que ça veut dire champ uniforme? Uniforme تعني شي حاجة موحدة. Un champ de vecteurs HP est dit uniforme sur D, un domaine T, si sa valeur, par exemple scalaire, est la même en tout point de D. يعني خود أي point في هذا le domaine T غادي تلقى le champ de vecteurs في هذا le point تساوي le champ de vecteurs في شي point آخر. أي point P, Q, X أي point كيبقى هذاك le moment بحال قلنا stable أو بالأحرى uniforme. C'est clair. بالنسبة للchamp central, شوفوا la relation. Si il existe un point O tel que هذا le point O بحال هو le centre حيت champ central. إلا كان عندنا واحد le point O اللي هو le centre tel que quel que soit P خد أي P غادي تلقى le moment في P هذاك le moment اللي عندك في P تساوي لوندا في أو بي. لوندا في أو بي. هنا وضحتها بواحد الشكل هكا باش نفهمو. مثلا إلا خدينا هذاك أو يعني كنفيكسي أنا هذاك أو وخد أي بوان بي اللي بغيتي هنا فين دايرين النجمات هنا فين ما بغيتي هاد بوان بي في ليسباس شنو غادي تلقى؟ غادي تلقى اش بي ديالك ها هي اش بي كتساوي لوندا في أو بي. لوندا هنايا مثلا جوج ها هي شو بحال أو بي جوج خطرات وهنايا لوندا اش غادي تكون 1.5 في أو بي. هنا عاوتاني اش بي شنو غيساوي؟ ها هي بي ها أو بي اش كيساوي؟ اش بي تساوي نص تاع أو بي. دونك 1/2 في أو بي. هادشي غير باش تفهموا. دونك من هنا وكتلاحظوا بلا أو كيبقى هو لو سونتر شتو وكيبقى هنايا دوك اش بي غادي هاك غادي. المهم كناخدو القاعده تتقول لك champ est dit central s'il existe un point O tel que quel que soit P غادي تفيريفي لك هاد لا غولاسيون هادي بحيث هذاك لوندا راه appartenant à R يعني واحد لو نومبر غيال. سي بون. بالنسبه للشون انتي سيمتريك خاصو يفيريفي لك واحد الشون كتقول عليه انتي سيمتريك الا كان تيفيريفي لك هاد لا غولاسيون. تاخذ دو بوين P و O لو شون في O يكون تيساوي لو شون le champ P pardon le champ P يكون تيساوي le champ O plus R vectoriel OP. R vectoriel OP يعني خاصك تلقى هذاك الR راه واحد لو champ ايدي انتي سيمتريك. الا كنتي تقدر تلقى هذاك الR s'il existe. الا كنتي تقدر هذاك الR تيل كو تحقق لك هاد لا غولاسيون. فهمتوني؟ او بصيغه اخرى وهاد الصيغه هي الافضل او الاسهل باش تعقلوا عليها. كتقول لو مومون في P تساوي لو موم باردون le champ في B تساوي le champ في A plus BA vecteur plus BA vectoriel R. le champ في B تساوي le champ في A plus BA vectoriel R. وهذه بحال قلتي بار معروفة هاد العلاقة هذه هكا باش عمرها تنسالك بار باش ما يتالفوش لك هذيك واش A B ولا B A ولا باش نبدا ديرها بحال هكا كتعقل عليها. دونك باش تبين مثلا هنا درت لكم واحد ليكزامبل. مثلا الا عطاوك واحد لو شون هو هذا ام بي لو شون واحد لو بوين كيلكونك بي عطينكم اكسبريمي بهذه الطريقه في لا باز يجيك بهذه الطريقه الافاصيل الراسب هنا والاناسيب مجهولين يعني مكتوبين بدلاله اكس و ايكغيك و زد. وقال لك سيدي بين لي بلا هذا لو شون دو فيكتور ايت ان شون انتي سيمتريك وخاصك تلقى لي ار حيتاش باش تقول بلا شون انتي سيمتريك خاصك تلقى لي واحد الار اللي كتفيريفي لك هاد العلاقه. هنا كاينين دو ميثود. كاينه هاد لا ميثود وهاد لا ميثود وهاد لا ميثود اسهل ولكن حتى هادي راها مزيانه. المهم نتوما فهموهم بجوج شوفوا اللي تسلككم. هاديش كتقول لك هاد لا ميثود كتقول لك عوض ما تلقى هاد لو مومون بي تساوي مومون في او بلس ار فيكتوريال او بي لقى ليا لو مومون في بي تساوي لو مومون في او بلس واحد لا ماتريس ا مضروبه في او بي لو فيكتور او بي. بحيث هاد لا ماتريس ا خاصها تكون اون ماتريس انتي سيمتريك. شنو هي ماتريس انتي سيمتريك غادي نشوفو فيما يلي. و او بي شنو هو او بي بعدا؟
او بي شنو هو؟ او بي هو اكس بي موان اكس او، هو راه فيكتور اكس بي موان اكس او، y بي موان y او، و زد بي موان زد او. وحنا عارفين بلا او عنده 0 0 0، دونك غادي تبقى ليا اكس y زد، هذا هو او بي. شفتوا؟ و ام او باش غنعرف انايا ام او، كنمشي هنا لهاد لو مومون اللي عاطيني في بي، كنعوض او، كنعوض اكس ديال او بزيرو، اكس ديال او بزيرو، إيكغيك ديال او بزيرو، وزد ديال او بزيرو. يعني غنعوض هنا بزيرو زيرو غتبقى لي زيرو، هنا غنعوض بزيرو غتبقى لي موان دو، هنا غنعوض بزيرو غتبقى لي كاتر. هذا هو ام. بلوس شنو غيبقى ليا هنايا؟ بلوس خاصني نلقى شي ماتريس، شي ماتريس هنا اللي عندي اكس إيكغيك زد غادي تكون ماتريس دوردر 3. الا كان عندي اكس إيكغيك زد و تي غتكون عندي ماتريس دوردر 4. وانت غالبا كتكون غير دوردر 3. سي بون. دابا عندنا ام او ها هو، ياك، وعرفنا او بي كيفاش تيتكتب. دابا خاصنا نلقاو هاد لا ماتريس. كيفاش غادي نلقاوها؟ غادي نرجعوا لهاد ام بي اللي عاطينا حنايا، لهاد لو شون اللي عاطينا هو هنايا. الا حيدتي زيرو من السطر الفوقاني شنو غيبقى لك؟ موان إيكغيك بلس دو زد. هذيك خاصك تكتبها سو فورم واحد لا ماتريس مضروبه في اكس إيكغيك زد. سهله، كتشوف اكس فايش مضروب في زيرو، و إيكغيك فايش مضروب في موان زان، و زد فايش مضروبه في جوج. كتحطهم بالترتيب. عاوتاني السطر الثاني كتبدا باكس، السطر الثاني راه ما بقاتش عندك هاد موان دو، ها هي حيدتيها، ولات عندك غير اكس موان 3 زد. اكس فايش مضروبه في 1 كتحطها، إيكغيك فايش مضروبه في زيرو كتحط زيرو، زد فايش مضروبه في موان 3 كتحط موان 3. كتهبط لتحت. 4 عاوتاني راك حيدتيها، بقات عندك غير موان 2 اكس بلس 3 إيكغيك. اكس فايش مضروبه موان 2 ها هي، و إيكغيك 3 ها هي، و زد ما كايناش زيرو ها هي زيرو. دابا لقينا هاد لا ماتريس، خاصني نعرف واش هاد لا ماتريس سي اون ماتريس انتي سيميتريك ولا لا. شنو غادي نمشي ندير؟ غادي ناخد ترانسبوزي تاع هاد لا ماتريس. كيفاش غندير ليها؟ غادي ناخد هاد لا لين، هاد لا لين غنردها كورون 0 1 2، هاد لا لين 1 0 موان 3، وهاد لا لين موان 2 3 0. هادي دابا هي شنو؟ هي الترانسبوزي تاع ا. الا لاحظتوا شنو كتساوي؟ هذه هي ا، وهذه الترانسبوزي تاعها. الترانسبوزي تاعها شنو تتساوي؟ شوفوا مزيان، هنا الان ولا موان زان و دو، و موان دو ولا دو، و موان زان ولا ان، 3 ولات موان 3، و دو ولا موان دو، و موان 3 ولات 3، زيرو راه ما كيتبدلش. دونك هذه ولات عندك هي موان ا. شفتوا ترانسبوزي تاع ا هي موان ا، دونك ا راها اونتي سيمتريك. صافي فاهمين؟ ودابا الا قالك مثلا في السؤال عطيني ار شنو تتساوي، عطيني هاد ار هذا، شنو هادشي دير؟ تخيل معايا هاد لا ماتريس هي ا بي سي دي او اف جي اش اي. هاد لو فيكتور ار هو موان اف سي موان بي. موان اف يعني 3، سي 2 موان بي 1. هذا هو ار. حنا غادي نشوفوا دوزيام ميثود، نشوفوا واش غادي تخرج لنا نفس الريزولطا. ومن هنا كنشوفوا بلا نفس الريزولطا يعني 3 2 1، يعني تبعوا معايا باش نفهموا هاد دوزيام ميثود وتشوفوا نتوما الاسهل حيت عطاكم جوج نفس الريزولطا. هنا شنو غادي نجيو نطبقوا نيشان هاد العلاقه. اش بي تساوي اش او بلس ار فيكتوريال او بي، ياك. اون بوز هذاك ار اللي تنقلبوا عليه غادي نوضعوه هو ار 1 ار 2 ار 3. هنا راه ار 3 ار 1 ار 2 ار 3، ياك. و او بي هو اكس ايكغيك زد، و ار 1 ار 2 ار 3 فيكتوريال اكس ايكغيك زد غادي نحسبها. كندرجوا السطر الاول كنديروا ار 1 في زد موان ار 3 في ايكغيك، من بعد كندرج السطر الثاني وكندير الموان ار 1 في زد موان ار 3 في اكس، هنا مع الموان تولي بلس. من بعد كندرج السطر التحتاني كتولي عندنا ار 1 في ايكغيك موان ار 2 في اكس. سي بون. من بعد شنو درت؟ هنايا عوضت اش او بالقيمه ديالو، وهذا الشيء ملي حيدت من هنايا في المعطيات، ملي حيدت من هنايا حيدت هذيك 0 موان 2 و 4، داكشي اللي بقى ليا هو موان إيكغيك بلس 2 زد إكس موان 3 زد موان 2 إكس بلس 3 إيكغيك. عوضتهم هنايا، شفتوا هما هادو. يعني باش عطاتك اش بي كتساوي اش في او بلس هادشي. اذا هادشي هو هذا بالنسبه للعلاقه. دابا انا خاصني نلقى ار 1 ار 2 ار 3. ار 1 ار 2 ار 3 سهله. غندير ايدونتيفيكاسيون. شنو غندير فيها؟ غادي ندير فيها نحط هادو اللي عندي هنايا اللي خصهم يكونوا هنا كيساويو هادو اللي هنا، عاوتاني هادو اللي هنا تيساويو هادو اللي هنا، عاوتاني هادو اللي هنا تيساويو هادو اللي هنا.
ملي غنحطهم غادي نشوف. هنايا عندي R2 moins R3 Y plus R2Z. هنا عندك موان شي حاجة في Y بلس شي حاجة في Z. دونك هذه هي R2 وهذه هي R3. نفس الشيء غادي تلقاو R3 هي 1، ها هي هنايا عاوتاني غتلقاو R2 هو 2، غتلقاوه حتى هنايا. وعاوتاني غير بإيدونتيفيكاسيون، يعني غير بعينيكم. عاوتاني R1 هنايا هو 3 و R1 في Y هنا إذا هو 3. صافي باغ إيدونتيفيكاسيون غادي تقولوا بلا R1 اش كتساوي دونك R راهي 3 2 1 d'où H est un champ antisymétrique. C'est bon. Maintenant on passe à autre chose. بما أنك لقيتي R donc H est antisymétrique. حيتاش لا غولاسيون شنو كتقول لك؟ كتقول لك champ est un champ antisymétrique. إلا لقيتي واحد الR دير كتحقق لك هذه، انت كتحط الغولاسيون ديالك وتحط R1 R2 R3 مجهولة، ولا لقيتي واحد الR اللي فيريفاتها لك دونك صافي راه سي ان شون انتيسيمتريك. وداكشي اللي درنا حرفيا.